كوكب الأرض بالتحديد شارع شاكر العاني. أهلا بكم البشير شو. ألمانيا أهلا بكم في الحدود العراقية الإيرانية. أهلا بكم في الجامعة المستنصرية كلية العلوم. أهلا بكم في أهلا وسهلا بكم في مرسى مطروح إلى السفينة ستار إكس. أهلا بكم في من الموصل لحد باء مهرجان الربيع. أهلا بكم في البشير. من مهرجان الربيع مدينة الموصل. أهلا بكم البشير. جامعة الديالى كلية الطب البيطري. أهلا بكم في تمام؟ ايدك اي تمام. بويا تطيقون تخشعون البث مالتنا كل يوم جمعة الساعة 9 بتوقيت الموصل اللي هو نفسه بتوقيت بغداد على قناة الدي دبليو عربية، وتطيقون تبعثون لنا محبتكم وبوساتكم على عناويننا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي قد تخشعوها هوني تحت. هوني ولا بوي؟ هوني ويصب غيح هوني. هي يعني تحت هذه ايش بيك؟ لا تصير مثل العجاية هوني. ما قد اخشع هيان واخشعوا. ايه اجا الربيع وهالساعة راح يبدي وقت الشمزي. إيه زي هالساعة واحد يقعد على الديدي وياكل شمزي بيغد ويقعد بالاسقاق ويجيب الدست ويعمل عغوق. تحداك تقول 10 مرات. وقلية وشفتايات، بس لازم تاكلونه كله، ما يصير تعوفون شوية منه حيفن علينه. راح تسألوني ولدادة ايش بينه هذا يحكي مصلاوي؟ لازم ما طمشتوا ايش صاغ مهرجان الربيع بالموصل؟ بألوان الحياة وابتسامة الأطفال عادت الموصل لتتألق من جديد، وهي تحتفي بربيعها بعد سنوات التوقف. ب20 عاما تعود محافظة نينوى لتحتفي بربيعها الأخضر وزهورها الملونة من خلال مهرجان الربيع الثقافي. حبون الله ولا تقولون دخيل الله ولا تقولون سعد كن ماتي تويو يدلال سعد ما ماتي تويو يدلال. صفقة هو المهرجان يخبل بس همزين سيف عامر من راح ما غنى راح طلع. وي اشقد حلو الربيع بالموصل، مبارك عليكم كثير تعبتم والله. واغيد اقول لكم شيء، اشقد طيب الكليشه، اشقد طيب الكباب، اشقد طيب الكشكا، اشقد طيب الحسو، اشقد طيب الحنيني. اشنو هذا ولا ابوي الموصل ما بيها بس اكل؟ غصون اش تغيد؟ كنت اغسل المحافير وانشغل على الحبل. وداده خلاص كفي بقى كفي، خلي رست كافي عاد قال. شو احس العراق واحد على بس قبل لا ارست دقيقه بقى. هذا تحدي لكل العراقيين اللي مو من الموصل. مصلاوي ما لك علاقه، مو من الموصل. اذا قلت هاي الجمله الاتيه لك باقه شيخ اسم الله. الجمله هي هاي، ما راح اقول هاني بس يعني تقدرون هي هاي. خذها صورونا ودزوا لنا الفيديوهات. واكو شغله مهمه بس حتى نعرف الفرق بين اللهجات بالمحافظات العراقيه. عندنا جمله بهوايه محافظات يقولون جيره فك. كلنا نعرف شنو معناها. اذا اريد نترجمها بالمصلاوي تصير زفتاي بجحك. فالقضيه تبليط، والتبليط احسن ما ينذب حيفن علينا ونخلينه بالجغ. الجغ هو يعني تقدر تقول الزايد ذبه بالصندوق. حيفن علينا شنو يعني حيفن علينا؟ يعني حرامات. حيفن علينا وهاي الجمله اللي كانت السبب بزياده الوزن بين اهالي الموصل. لا تزدوا حيفن علينا وطرب 4 كيلوات صعد. كافي لحيتوا اهل الموصل. افتهمنا عندكم مهرجان ربيع بكل كوكب الارض عندهم ربيع مو بس انتوا. يلا كلمه البيت يلا شو تقول لا احب الموصل والله. ايش تقول؟ اي اعزائي البشريين، صار هوايه ما حاكين وياكم وعبالكم اني من صارت للفضاء افتكم افت الجمهوريه. كلا
دا ادور لكم على وطن هنا واجيبكم وياي، بس اصبروا لي شويه. بس يا دا اشوف اكو صاير انفلات بين الشعب هالايام، اكو تسيب، اكو تهيلق، اغاني ما حد يسوي، شعر ما حد يكتب لي، نفخ ماكو، صبغ ماكو، وعليه قررت اطلاق وثيقه لتجديد العهد بيني وبينكم. هاي الوثيقه تقروها وتشوفوها وتوقعوها بمي الباميه وتنشروها على حساباتكم. هاي الوثيقه سيقراها عليكم علي البصراوي. تفضل علي. بسم الله الرحمن الرحيم. أتعهد أنا المواطن البشيري المدعو فراغ بالحفاظ على أسرار الجمهورية وعدم المساس بهيبة الرئيس، وأن أناوش الريموت لمن يطلبه بسرعة بلا منية، وأن أساعد بغسل الزوالي وتحميلها إلى السطح دون تؤفف، وأن ألبي الطلبات بدون أن أقول هسه بس، وأن أبطل أن أخبط من جصدان أمي بحجة أكبر ورجع لها، وأن أترك النق بكافة أنواعه ووسائل استخدامه سواء كانت بالهاتف أو وجها لوجه، ويفضل أن أترك النق تركا نهائيا لا رجعة فيه، وأن أتخلى عن كافة أملاكي وأموالي صالح الرئيس أحمد البشير، والله على ما أقول شهيد. مع تحيات تسجيلات سفينة البشير النموذجية، الفضاء، الشارع العام، أمام تقاطع زحل نبتون. صفقة للوثيقة، صفقة. احنا هم عندنا وثائق، مو بس التسييد، كنا عندنا وثائق. هاي راح ننشرها عود وقعوا عليها، واللي ما يوقع اخصص له فقره غسله الجمعه له، لو عنده صوره واحده على الفيسبوك. المهم غصون، شوفينا بالله بلا زحمه. بلديه الاعظميه، مدير بلديه الاعظميه عندنا سالفه وياه ضروريه. عنده تليفون. عنده تليفون، اوكي، من يخلص نرجع له. اوكي تمام. والان مع فقره شلم بلم. شلم بلم. يلا علاوي حبيبي، شلمني وبلمني يلا. سيدي الوضع مو زين. يا ساتر، شكو كاونا. منو؟ امريكا وايران؟ لا. منو؟ مينا ومارينا. لا مستحيل، شو وقت؟ والله ولا توقعتها. شكو صار؟ بسبب ريحة القبض وعركة بين مينا العبيدي اللي مثلت مسلسل بنات صالح ومارينا العبيدي اللي مثلت مسلسل قط أحمر ولخة. بدت العركة بينهن ذن الاثنين. مارينا العبيدي على أساس منتقدة مينا، قال إنه ما تعرف تمثل مسلسل بنات صالح. فمن طلع برنامج عائلتي تربح ومارينا طلعت بيه وما عندها ولا أي معلومة عن العراق ولا عن أي معلومة عامة، انتقدتها قالت انه فضحتونا ما عندكم معلومات. فالثانيه اللي هي مارينا العبيدي اللي طلعت ببرنامج قط احمر قالت عليها انه ريحتها تقتل وريحه اباطها جايفه وما حد يستخدم وراها اللوس بلندر مالتها لانه ركبتها وسخه. لا دقيقه دا افتهم بس ثواني. هسه مينا طلعت قالت مارينا ما عندها معلومات. اي عادي طبيعي موضوع. مارينا ردت عليها قالت لها ريحتك تقتل ويم رقبتك ازرق. والله يابا بحظي ببختي مارينا عايله على مينا انتقدت انتقاد فني بحت. الزراق يم الركبه ما له علاقه بالموضوع. يعني هسه الخال مو ريحه حلقه تقتل من الجقاير. فد يوم حكينا بالموضوع. اي ترى بين يوم ويوم تحكي بالقصه انت. اي مو هو يحب يبوس، فتظل اثار البوسه مالته مطولا. وصلت مرحله ما تحتاج تعرف منه متفق وياه، بس تشتم الريحه تعرف هذا مطقوق بوسه راس. اسالوا محسن المندلاوي. قولوا له حبيبي محسن شو اخبارك، مشتاقين شلونك. فما يصير عيني يا مارينا ما عندش خلاف ويا مينا، ما يصير تحكين على غير مواضيع، خليش بالمعلومات. تعلمي من شاكر الفص. مو عنده خلاف ويا نوري، شوف شلون جاوبه. علاقتك بالسيد المالكي كانت طيبة. كانت؟ والآن؟ لا مو طيبة. شنو السبب اللي صار بالخلاف؟ أنا شفت بمكتب حضرتك زين اكو كثير من اللوحات، كثير من الصور الموجودة، أولها يتوسطها يعني جنابك الكريم والسيد المالكي. إذا العلاقة اليوم مو يعني طيبة، الصورة تبقى موجودة؟ إيه تبقى، لأن هو روتين بالمجتمع، هذا صار روتين الصور. شنو سبب الخلاف؟ مصلحة عامة مو شخصية. روتين بالمجتمع. شوف شلون متحضرين بخلافاتهم. هو ليش عبالك حاط صورة المالكي بالمكتب محتفظ بيها؟ حتى كل ما يضوج جندار ويتفل على ساعة السوداء اللي شاف بيها الفساد بالعراق. شوف شلون رد عليه. ما حد قال للثاني تلعب بخشمك، ولا قال له انت ما عندك رقبه وسمنان صاير كأنك عادل عبد المهدي. ماكو سوالف.
تنمر ماكو عيب. خلافهم من اجل المصلحه العامه، يعني على مودي وعلى مودك وعلى مود فريد لفته وسنان العزاوي وقصي محبوبه واحمد الذواق وغزوان جاسم وعنود الاسمر وجميع افراد المجتمع. خلاف من اجل العراق، مو من اجل الصور اللي صارت روتين بالمجتمع. شنو يعني صور روتين بالمجتمع؟ تعرفوا شاكر الفص ما فهمت شنو يعني الصور صارت روتين بالمجتمع. يعني مثل تشطف من الصبح يعني اشطف وراها اتفرج صور لانه روتين بالمجتمع. بعدين انت متعارك وياه شنو نظام صوره؟ انت تبتزل الكترونيا انت؟ شنو نوع الصور حبي؟ شنو؟ زين بنهايه العلاقات مو يقولون شقق الرسائل واحرق الصور؟ احرق صوره نوري. شنو نظام صورته؟ ما تكفيك 42 مليون موقع؟ لو انت روتينك الاجتماعي مجلات. ثانيا مهما كانت الوضعيه بهاي الصوره فنوري دز لك اياها من كان يحبك، عيب عليك تضمها. هو صح نوري مثير بصراحه، بس مثير للجدل. بس ابدعتي شلون لقاء كاسنجر ولاري كينج. وعلى سيره لاري كينج، ايش بيك انت لاري كل ما تطلع بلقاء ويا شاكر الفص تقضيها تسبيل؟ حيدوري حبيبي. الشرف لنا طبعا، سعيد جدا اني بالمقابله. هذا يمكن السؤال شويه باحراج، بما انه انت من البصره وكرم ومضياف وكل هاي التفاصيل. حقيقه بدون تملق وبدون مجامله حبيت حوارك المعتدل، حقيقه معتدل جدا. ويا من تسولف يعني بالامور السياسيه؟ بين الاصدقاء اللي معي. السياسيين الموجودين هسه انت غمض لي ثانيتين وتخيلهم كلهم قدامك. ليش؟ تخيلهم قدامك، يعني كلامك كله مبطن بخفايا. هذا اللي افتهمه اني قريب ودا اعرف شنو اللي دا تقوله، عيونك بيها كلام. حبيت الاجابه، كلش حبيتها. قلت لك اريد اسالك اسئله يعني شويه بها نوع من يعني اللجعه. لجعه روتين اجتماعي. حيدوش دير بالك شاكر الفص ياخذ لك صوره ورا اللقاء ويعلقها بالمكتب. زين خلينا نشوف الاوت فص مال شاكر الفص واطلالته لهذه الليله. قميص 511، الشفقه لاكوست، والحذاء ارماني ومفقود من الموقع، وقناه فضائيه ويحكي على المالكي. ولك لو ما المالكي كان لابس قميص مقفل من حمود السمين وبالاقساط. لا عمي والله صاروا احوال وفلوس وبراندات والله موفق. والله انا مدى احسد، والله موفق. المهم غصون عيني، امني لي اتصال بمدير بلديه العظميه، محتاجه بسالفه يا عيوني. تليفونه مشغول حاليا، دا يخابر. اي علاوي شلمني بلمني علاوي يلا. سيدي عيني. نادي ميناء صعد الدوري الممتاز. شلم. مصطفى سند رجال اللعبه. بلم. الجمهور صعب، ما حد يقدر يروض هذا الجمهور، لا حد يقدر يستغله سياسيا، لذلك احنا بعيدين عنه، ما نريد ندخل به. يحتاجون دعم خصوصا في هذه الايام، اما الدعم اللي قريب عن الانتخابات فيعتبر دعم باطل. والله انا لو بيدي اكتب هسه مكافآت قد ما اقدر، بس هي تعرف هي جهات تنفيذيه المفروض تسوي مكافآت. اقول لك مصطفى انابيب، شو تشجع نادي الميناء؟ غريبه، مع العلم رئيس نادي الميناء هو نفس المدير العام لشركه موانئ العراق فرحان الفرطوسي، واللي انت صار لك سنتين تدق عليه وتقول فاسد طياره 15,000 دولار. شو صالحتوا؟ لان انت هم ضمام صور. شوف انا اعرف اختلافك ويا الفرطوسي من اجل المصلحه العامه، بس بشرني المصلحه العامه صارت خربت اخويا. اذا مشت المصلحه العامه دمشي المكافآت مال الوعي بخطيه. مو طالع تبكي خلى خبر وزير النقل لا تظل مشلب بالطوب. وزع لعب. شنو صرت صديقه الفرطوسي لو صرت صديقه لو شنو؟ علاقتك شلونها بالفرطوسي مدير الموانئ هالايام؟ يعني انا بالنسبه لي فتحت 16 مخالفه بعد الصوره اللي سببت لي حرج اللي المخالفه بيها. ليش حرج؟ غفله، يعني غفله المخذتي. شنو غفله؟ يعني ما ادري، صعدون على المنصه تعال والله ما لحق. زين بعد هي لقطه بيها شو وصوره ومشت، لكن انا بعدها زين ما قلت لهم عمي تعالوا بس اوقفوا اني ما لحقت. غفله مجرد ما وصلت على المنصه هو وانا مشي قلت له جاي يحكي ويا الولد، قلت له من وانا راح اكرم هاي اللبنانيه صعد فرحان فرطوسي، قلت له معود عالجوا الموضوع، لقيتها صاعد الدرج. غفله زين بعد ما يتليق انا اخرب حفلي. هو هم لقاها خوش فرصه. اي لقاها خوش فرصه. فبعد كرم سلم عليك بحراره يجوز. اي بعد سلمت علي انا والصبح ما نايم. جقاير ما شاء الله ضايت اشرب جقاير. سعد علي والله، اخذ على غفله ما كان يريد والله خطيه هو، بس يعني انجبر هو دائما ينجبر المسكين. هذا الليل ما نايمه وقام يدخن. شكو ايش صاير على المنصه؟ ما حد مسلم عليك قبل انت؟ لو انت ما تسلم على واحد ويده فارغه
لازم كل واحد يسلم عليه. عندي عليك 16 مخالفه، 16 مخالفه عندي عليه 13. خابرني الحجي والله وقال لي الزم حدك ولزمته. بعد شو اسوي؟ كبار القوم تدري. بعد شكله ايش صار على المنصه؟ غصون ايش صار؟ لا شيء، مجرد صورة. وليش هالقد مستحي؟ انا ادري بيك انت وليد ما تستحي، انت انبوب رايح لدوله مجاوره تتفجره وما ادري شلون ما قايمين عليك دعوه ليها هسه بصراحه. يعني ما اعرف، يعني نائب بالبرلمان يهدد بتفجير انبوب والاردنيين يقولوا له يا زلمه اهدى وهو ما يهدى. يعني انا معجب بحلم الاردنيين وصبرهم عليك. لو السالفه غير منفه. وانا ما ادري شلون اصدق بواحد، اصدق بسالفه واحد يريد يبدل الدينار العراقي بعمله نتداولها بيناتنا ويعوف الدولار هم والدينار. مصطفى حبي شوف هذا الكلام اللي راح احكيك اياه هسه خارج السكريبت مال الحلقه. بدي احكي لك هيك فد قصه حلوه. تعال هنا بقى بدي احكي لك عن وصف يطلق مرات على الناس. هذا الوصف هو الموقدها. الموقدها مثل اللي يلبس ملابس اكبر من حجمه ويطلع يمشي في فرع بيتهم، لو يعثر بملابسه بباب البيت ويوقع ويصير مضحكه للجوارين، لو ما يوقع فيبقى يمشي لحد ما يطلع من الفرع للشارع العام فيشوفوا ناس اكثر، فهم يصير مضحكه بس لعدد اكبر من الناس. الموقدها مشكلته انه يصدق نفسه ويحس الملابس على قده وعبال الناس زواج ومصدقه، بينما بالحقيقه الناس قاعد تضحك عليه. الموقدها يدخل نفسه بكل شيء ويقول افتهم وهاي شغلتي، بينما بالحقيقه هو ما يفتهم باي شيء. الموقدها يبيع عنتريات ويقول احبس واسجن وافجر واسوي، بينما بالحقيقه كل كلامه جعجع فارغه ومراجل كذب، وبتليفون واحد الزم حدك يلزم حد الرجال. والله اذا يريد يرحم الموقدها فيخليه يعثر من وقت حتى يرجع يختلف بيته وما حد يشوفه ويضحك عليه اكثر من هيك. وبصراحه اتمنى من الله يرحمه بحالك. هذا الكلام مو لك بالمناسبه، يعني هاي بس بدي احكي لك قصه عامه من خبرتي من خبرات الحياه، فتعلم من عندي، ما بيش اكبر منك كان. رجال قف اي نرجع لسكريبت مال الحلقه. نرجع الحلقه. غصون على السريع يلا. اتصال بمدير بلديه الأعظمية. يلا ابوي. مدير بلدية الأعظمية مشغول في مكالمة أخرى، حاول الاتصال في وقت لاحق. بعد اوكي يلا احكي ويا فد شويه. علي شوف لنا والله تشاليم تباليم. سيدي ضمن فقرة نزاعات عشائرية في كوكب الأرض، هناك نزاعات عشائرية في مدينة الصدر، وهناك نزاعات عشائرية في العمارة، وهناك أيضا نزاعات عشائرية في ذي قار. نعم هناك هواية نزاعات عجب غريبة. شو وقت تفض هاي الطلايب مال عشائر والله العظيم. تدري علي شو يراد لنا؟ يراد لنا واحد صاحب حظ وبخت يهدي النفوس ويطيح الفلوس، طباب خير ساعي بخدمة الغير، يكره الطا طا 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 طا. وين نلقاه؟ وين نلقاه؟ وين؟ أنا ساهمت في المشروع، فضيت عدة نزاعات عشائرية. ذاك اليوم جاني واحد من الأردن فضيت له قتل، صار له 15 سنة. عاني يومية 4 طلايب 5 طلايب ماضي، إلا كلخ ولا مصابة ولا أنا ما أريد أقول لكم فلان جهة أم فلان كذا، لا أنا أشتغل للعراق من الشمال إلى الجنوب. أنا ودكتور ضار ذاك اليوم شغلة والله صار لها 4 سنين ما مخلين شيخ مرايح. احنا دخلنا دكتور ضار فضيناه خلال يومين وهي بيها كتل و10 مصاوبها، فضيناهم ذولات قعدوا هسه. هلا بدرع الاصلاح وهلا ببخته. الما يقول عنك اسطوري من ألف تيلب خشته، حلال المشاكل ما راح الفصل سخته، ومن فدوى روح القاطع انا وروح الشخته. ها افصل واحنا نورق، افصل واحنا نورق، ما همونا المجدولين، افصل واحنا نورق، افصل واحنا نورق، ما همونا المجدولين، افصل واحنا نورق. مع تحيات تسجيلات البخت، العنوان جميع كوادر العراق بالمحافظات كافة. والله عمي هنيانا والله هذا هو سبب راح يحل لنا كل المشاكل والنزاعات العشائريه في كافه محافظات العراق واحتمال يصعد دولي. الامم المتحده عندهم البريات الزرق لوقف اطلاق النار يسموها قوات حفظ السلام، واحنا عندنا البخت ودرع الاصلاح عباس العوادي. وبالمناسبه هو اسمه عباس العوادي بس مسمي نفسه البخت، انا ما لي علاقه. وتقدرون تتاكدون انه هو مسمي نفسه البخت من تدخلون على قناه محبيه على اليوتيوب، راح تشوفوا شلون راضع من صدر الهيبه، وراضع من بخت الهيبه، وراضع من
المهم هو هوايه يرضع من صدر السلام العالمي. هذا مو اكو البعد الرابع، هذا البخت الرابع فوق فورجي هذا واحده. نسوي ديمونستريشن بسيط ونشوف شلون يحل النزاعات والعشائريه بطريقه سحريه خلابه، وشلون يقدر يقنع العشائر انه تحل مشاكله. هو بصراحه عنده طرق كلش كرييتيف لحل النزاعات العشائريه. اخوان السلاح جوزوا عنه هم طابوقه. هسه مثل ذاك اليوم ابو محمد عمي ما هدوا بنات والله الطابوق قالوا الطابوق امريكا بيته الدم في سكته البندقيه قد شو جروها جرب البندقيه طططط. اخوان البندقيه ترى عمين والتوثيه ترى تقتل والطابوقه تقتل والدم في سكته شلابتين تقتل. واو الشلابتين تقتل؟ انا اخر شيء مجتلت بكوكب الارض كانت الطهر. ما اعرف ضايفين لها سبطانه بالجديد ملفليها شنو. زين سؤال استاذ البخت الرابع، البو محمد راحوا دقوا بالطابوق؟ شنو دقوا نبقه؟ والله عمي اذا صارت بالطابوق فالامور خير من الله عمي، والله بلكي باكر عقب تصير بالحصو الامور بالتساهيل والله. وراها تصير الدقه في شارع وغلط، يوقفون قدام بيت المدقوق قندره يجوا مكافحه الارهاب اصبر. تخيل تصعد محكمه 4 ارهاب على مود قندره وحكايه مو حقيقيه. نكمل نصائح البخت مان. اخوان ترى هذا المسدس ترى كتال صاحبه. انا دائما اقول لك كتال صاحبه. لا الماطور والله الماطور كتال صاحبه. المسدس شنو عمين المسدس كتال صاحبه. شو هالمعلومات الهائله اللي بدر استفاد من عداي؟ شنو هالمسدس هذا كتال صاحبه؟ يعني هي هاي الحكايه اللي حلت المشكله العشائريه خلاص؟ بس انا بدي اتذكر هذا وين شايفه انا شايفه والله. عموما نكمل. هذا منجم بشرف يطلع الرجال ضد السلاح هذا. احنا اليوم نريد نعرف السيد عباس اليوم مؤيد للقوة العشائرية انا مؤيد او ضد؟ انا مؤيد للقوى الخاصة للعشائر. انت اذا مؤيد اليوم، عذرا عن المقاطعة، اذا مؤيد اليوم للقوة العشائرية فمعناها راحت هيبة الدولة. لا، العشائر بالنسبة لهم هيبتهم من هيبة الدولة. وكفو نعم من سلاح العشائر. والله تصدق هيبتهم من هيبة الدولة. انت من تشوف سلاح العشائر تنسى حتى الدولة. بعدين كنا نعرف هاي معلومة صارت عند الجميع انه دقات العشائرية صارت بالشلابتين والطابوق. هاي نشاطات طلاب كلية الاي اي ورا الدوام. يحبون الظهر ورا الظهر يطلعون يسوون اكتيفيتيز فيروحون يصيدون بط. شوية بشر يعني. يعني انا والله دوتني شغلة، الطلقات اللي هاي اللي ترمي وكلها فلوس بالزبل. يعني اذا نجمع الفلوس مال بالعراق ايش قد صرفنا فلوس على الطلقات اللي روحن بالهواء ما تعرف وين يوقعن بعدين، كان هسه عندنا معمل ماسيخوي. فيا عزيزي البخت الرابع انا ما ادري وين شايفه. غصون تعرفيه هذا؟ جاري تفعيل جهاز ولا زغرا بيك. اوكي يلا اوكي. ها شو ماكو شيء يعني؟ شوية تحتاج وقت عيني، مو حبها ولبق. ترزلنا. اوكي تمام. اي مشكلة عشائرية عندك او نزاع تريد تحله روح جيب البخت وهو يحلك اياها. هو حاط رقمه باليوتيوب فتقدرون تخابروه. يعني اذا تريدون يعني تكتبوا له رسائل هوايه وتخلوه ميله حقك كيفكم بعد. ها غصون بشري لقيته. وين شايفه اني مو؟ مرحبا اهلا وسهلا ميت. شنو يعني كلمة ابل؟ ابل احنا ندري بها كلمة جلفية يعني تدل مثل على مرة، تدل على انسان، تدل يعني على انسان برافته في شكله بشيته، يعني ابل كلمة يعني فصيحة. شنو معناته؟ والله معناتها ما نعرف بالضبط، يعني معناتها ما ادري، يجوز الولد هم يعرفون شويه اوجه. البخت من كان ابل. ايوبا شوف الكفاح من محلل باب الشرجي واختصاص لغات الى بخت وحلال نزاعات عشائريه. هذا الانسان بيشتغل على نفسه ويسوي شو اسمه وهاي. اي بس ترى سمنان شويه على الفصول، بس حبيت انبهك خاف ما حد قايل لك. صفقه للبخت صفقه.
يابا ابو ابل والله ايش قد كنت احب هذا الفيديو، مليار مره شايفه. هذا كل المشاهدات على اليوتيوب من وراي يعني كل ما نقعد نشرب عصير برتقالي نتفرج. اي عيني غصون. يلا حبيبي على السريع تليفون على مدير بلديه العظميه على السريع. للاسف تليفونه مشغول. هذا بعده مشغول، هذا ايش قد عنده رصيد الخاطر الله. يلا بعدين نرجع له. علاوي حبيبي شلون بلم يلا. سيدي افتتاح مهرجان بابل. علي شلاه افتتحها وصار لي 4 سنوات ما شايف شهرته علي شلاه، فعوفه بشرفك. شوف لنا غير مهرجان. افتتاح فعاليات مهرجان ميت جالا. هذا من بابل؟ لا هذا بنيويورك. ها شوقتني. Meow. Oh, okay. Again, more meowing tonight? I mean, wait, so who made it? Wow. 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 اوقف لا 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 لا، هذول مسوين نفسهم بزازين، يعني مسوين نفسهم حيوانات. قالها شيخ المجاهدين حكاها ابو حسن، قال الغرب اللي يسوونه حيوانات. يكون هذا العالم الغربي وصل الى مرحله الانحطاط. اليوم بعض الظواهر في الغرب يعني واقعا الانسان يقول الى اي مستوى ذولا وصلوا. اليوم اكو بعض الحالات يعني في شيء يشبه نفسه يشبه نفسه كلب، ويروح يعيش عند احد الكذا يعطوه راتب عليه. يشبه نفسه بالكلب او يشبه نفسه بالخنزير. هذا انحطاط، هاي نهايه الغرب، ولذلك هم ما يريدون ينتهون فقط، يريدون يخلونها من تصير على طريق. ميو. صفقة ابو حسن، صفقة صدقت نبوءتك يا ابو حسن. بس هذول بزازين مو كلاب. وعلى حبيبي هذول مو يريدون يسوون الناس حيوانات، هذا مهرجان تنكر، يعني مو تنكر، يعني شلون من المقاومة يسوون مهرجان ويروحون متنكرين عندهم موظفين تحت سلطة الدولة. ها احنا مؤسسة رسمية مياو، نأتمر بأمرة القائد العام مياو، نفس الشيء. بس الفرق هذول يسوون نفسهم بزازين ويفرجون الناس عليهم، لأنه هاي الفعالية عبارة عن حدث لجمع فلوس للأعمال الخيرية. هسه مو أبو علي العسكري متنكر وما حد يعرفه ويجمع فلوس المسيرات، هم مسوي مهرجان متخالة. بس بالمناسبة التنكر مفيد جدا للمشاهير، يعني المشهور يريد ينزل للشارع يتونس ويا عائلته، فكل ساعة يجي معجب، لا أستاذ ممكن صورة يعني. حط الماسك النظارة والشفقة وأروح بنص الأسواق الشعبية اللي كنت محروم منها 20 سنة يومية كنت أخرج، والله العظيم كنت أخرج يومية ما أجلس في البيت، ما أخرج. وبعدين شو أسوي؟ مثلا تجي عائلة كبيرة وهذا أدخل بنصهم ولا أدخل أي شكل أمشي أعمل نصهم هم يعني مش في هذا. اي والله افرح انه ما عرفوني. بيت اجتماعي زياده عن اللزوم، ما حد يعرفني. وادخل بنص الناس واروح بالاسواق واتمشى وهاي. فعلا هاي معاناتنا كلنا، اني وابو سام وابو فدك. بس اني شوف ابو فدك هم دائما يتنكر خطيه، بس اني وابو سام شويه اسهل لانهم ما ندخن مثل ابو فدك، فما يرجع الريحه من الماسك. امنيتنا والله نمشي وندخل بنص الاسواق ونروح للاسواق ونعمل هيك وهيك، من يجون عائله كبيره يعني وابو وسام ننهزم من العوائل، بينما ابو فدك هي العوائل واحده تنهزم من عنده. وصح احنا نتنكر حتى نقدر نعيش حياتنا، بس خطيه المسؤولين عندنا خطيه يتنكرون يذبون نفسهم بنص ازدحامات الدوائر والسراوات والوقفه على الشبابيك وكل دوائر الدوله حتى انت تعيش وتخلص معاملاتك. يعني هو يتنكر وانت ناكر. جبت لك ماي بسطول وتناكر، حملت للحر لاجلك والتناقر، معاملاتك عقبتها وانت ناكر وتلوش انت بسيرتي صبح ومسيه. مع تحيات تسجيلات الخال، العنوان 238,000 واحد تعينوا بالهيئه. اي شنو؟ صدق تحكي؟ اي سيدي 238,000 واحد. كانوا 120,000 واحد ب 2021. تسجيلات الخال هاي سيدي مو لعبه. يلا هي شلم بلم. اي فالتنكر بالحياه العمليه مفيد جدا. بالمناسبة أنا زرت شارع المتنبي. نعم. وتجولت في شارع المتنبي يعني متنكرا، ولكن وجدت الحقيقة. ليش يعني شلون متنكرا؟ ايش لابس تحديدا؟ لا يعني لابس زي، ولكن تعرف أنه أنا شخص ليس من بغداد. وكانت حمايتي يعني ليس معي،
الا يعني شخص او شخصين. نعم. حاولت ان اكون قريب من هذا المجتمع وكنت قريب جدا من هذا المجتمع. العفو جنابك، بس ما تعرفنا على الاخ. غصون منو هذا؟ منو هذا؟ إنه وزير الثقافة أحمد فكاك. الفكاك بالعربي لو بالانجليزي؟ بالعربي. سوري اسف. اوكي. عيني سياده الوزير ولا زغرا بيك، بس انت وزير ثقافه. انا ليس معي، ايش قال؟ حمايتي ليس معي وانا ليس وحدي، يعني اعتقد وزير الثقافه لازم شويه يفتهم بالعربيه. عموما مو هذا موضوع، خلي بالي. عيني سياده الوزير ولا زغرا بيك، بس ترى معارفك مو هواي. فكره التنكر انه انت تتخفى من الناس اللي تعرفك وانت اثنين براس الشارع ما يعرفوك. والدليل حتى الاثنين اللي شكوا بيك وهمسوا قالوا هذا يمكن فلان، ما يعرفون اسمك، ما ذكروا فلان. قالوا من تصير مثل ابو وسام وعود تنكر عادي ويروح بالاسواق الشعبيه ويمشي بنص العوائل هيك ويقولون وش في هذا. سيد احتمال معروف بالعراق، بس لين احنا صار لنا فتره بالفضاء يعني ما نعرفه. لك بابا هذا الفيديو نفسه اللي يحكي بيه ب 1700 مشاهده وبيه اثنين معلقين بس، واحتمال كبير ذول الاثنين نفسهم اللي شافوه قالوا هذا من هو فلان ما يعرفوني. ومع ذلك هسه مثل لك صحة كلامي. غصون امنين لنا اتصال بمراسلنا على الارض حيدر سفينه، خلي يسوي استطلاع ويشوف الناس تعرف سياده الوزير لو لا. راح اسالك عن هاي الصورتين، هذا اول واحد تعرفه؟ سعدون الساعدي مطرب. هذا منو؟ يعني ما طول هذا مطرب فهذا ملحن. ملحن؟ اي نعم، لحن السعدون. هذا يلحن السعدون؟ اي. طفي الكاميرا، هاي صورتين اريد اتعرف على الناس اللي بيه، تفضل. هذا اول واحد. ما اعرفه، لا زغران به. ركز زين. ما اعرفه. ولا شايفه؟ ولا شايفه ابد. طيب. هاي ثاني صورة. سعدون الساعدي الفنان الكبير، الفنان العراقي الكبير. وهذا ما اعرفه. زين، هذا راجع ذاكرتك زين. اسالك اذا ماكو زحمة، هذا تعرفه؟ لا. ما اعرف. هذا سعدون الساعدي. زين ركز لي بذاك. يعني شايفه الفرقة مال السعدون بس ما متأكد يعني. زين بايدك؟ شوف هذا تعرفه؟ لا ما شايف هذا الشخص. ابد ما اعرف. هذا ركز بيه، باوع له. ما عرفت. شكرا حيدر سفينه. ونبقى مع اجواء المتقالة وننتقل الى متنكر اخر. اذا مو انت تجاوبه من يجاوب؟ اذا مو انت تجاوب ولا؟ شنو بس بدي اسالك وقت هو؟ بدي اسالك. ليش ما تجاوب؟ استاذ الباحث تصنف بالساد مشنع. منصور اخويا حبيبي. صفقة المنصور، صفقة العفو ما تعرفنا على الاخ. هذا منو غصون؟ منو؟ إنه وزير التجارة أثير الغريري. ليش يتنكرون؟ والله مو مشهور مثل منصور. الهيبة مفضوحة، لازم الواحد يتنكر سيدي. هذا هم راضع من صدر الهيبة. بس هذا يوزع حليب بالبطاقة التموينية. سيد الوزير والله انت مو مشهور يعني لدرجة انه تطلع لابس كاب ومتنكر لهالدرجة، مطلوب فصل ترميشة للبخت يجيك ركض ترى. منو قنعه انه الشفقة تنكر؟ منو قنعك؟ منو؟ استاذ اثير شغلتين مهمة حبيب، الاولى احسن ما قاعد فرفر بالشفقة اساس متنكر وانت متنكر وكنا ما نعرفك اصلا انت مشهور. شوف لنا اعداد الفضائيين اللي مسجلين على البطاقة التموينية ومنو بده يستلم الحصة التموينية مال المهاجرين مثلا. وشغلة ثانية والله انت ما مشهور، والدليل حيدر سوى لنا استطلاع بالشارع حتى يعرف لنا الوزير معروف له ولا. وياك حيدر. هذا سعدون الساعدي. صحيح. بس هذا ما اذكر وين شايفه. يعني شايفه انت؟ بالمعارض مال السيارات. هذا مدير مدرسة. مدير مدرسة؟ ايه. شو اعرف؟ شايفه. هذا مدير مدرسة يقول عنده معرض. اي معرض. وين بيا مكان؟ بالبيع. شوفه زين. تعرفه؟ لا ما اعرفه، ما شايفه. متأكد؟ ما شايفه، ما مر علي اصلا يعني. متأكد من عنده معرض سيارات؟ متأكد ايه. جواب نهائي. جواب نهائي. شكرا حيدر. شفت والله بعدك جديد وما مسوي لك شغله تطش بيها لحد الان. شوف لك عركه ويا هيام ويا ايفان حتى تطش.
ونبقى في أجواء المتقالة وننتقل للمتنكر الآخر. متنكرا بالزي العربي، برلماني عراقي يجري زيارة تفتيشية مفاجئة غير متوقعة، وبين قوسين كبسة لم تخطر على بال أحد، ليوقع بالمعقبين والمنتسبين المرتشين بالجرم المشهود. 450,000 اخوي هذا من غير واحد. متنكرا بالزي العربي باعتبارك بود سبنسر من ولاية اوكلاهوما، يعني من لبست الزي العربي صرت لورنس العرب بعد ما حد يعرفك وانت معقل. من هو هذا؟ من هو غصون؟ من هو؟ إنه النائب أعتذر، لا يمكنني التعرف عليه. تنكره شديد اللهجة. تقنية التعرف على الوجوه لا تستطيع التعرف على الزي العربي. منو هذا؟ منو أحد يقول لي منو هذا؟ منو؟ أنا أعرفه. منو؟ احكي منو؟ اكتد الفضول. منو؟ والله سيدي ما أتذكر، شايفه وين؟ خلنا نسأل حيدر. حيدر اسأل الناس منو هذا؟ بكت أحد يعرفه؟ تعرفه؟ لا ما يعرف. هذا سعدون الساعدي. زين، صاحب هاي الصورة أريدك تركز وياي. هذا تعرفه؟ لا ما أعرفه، بس شكله مال مسؤول. شو عرفته مثلا مسؤول؟ يعني رافع ايده ويهدد، ما حبيته. شكرا حيدر. هذا منو يا معودين؟ ليش بتنكر؟ والله ما أعرفه. ليش بتنكر أخي؟ أنت ليش؟ اللي يتنكر حتى لين نعرف. أنت ما معروف. ليش فعل التنكر موجود؟ اخوان اعزائي البشيريين حبيبي، صار عندكم 3 واجبات هالحلقه. توقعون الوثيقه، تقولون هاي الجمله بالمصلاوي، وتكتشفون هذا المتنكر. اكتبوا لنا بالتعليقات منو هذا. راح ننزل بوست على السوشيال ميديا واللي يعرفه يكتب لنا منو وليش متنكر. غصون شوفي لي مدير بلديه العظميه والله عاد اتصلي لي بيه على السريع، عندي حكايه وياه. لا يمكن تأمين الاتصال بمدير بلدية العظمية، تليفونه مشغول. بعد تليفونه مشغول؟ انت شو تريد من مدير بلديه العظميه؟ والله ما ادري نسيت اصلا شو من عنده والله. شو ما يخلص اتصال هذا 24 ساعه خابر؟ بما يخلص اتصال خليكم ويانا. هذا بس يخابر. اهلا بكم مرة اخرى يا عمال العالم، كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد العمال. ومن اقول يا عمال العالم فاني ما اقصد المفهوم العراقي لكلمة العامل، لانه كلمة العامل بالعراق تنطبق على 2، عمال المصدر وعمال النظافة. عمال المطعم تنطبق على 3، وعمال فرن الصمون مو قلت لك تنطبق على 4، واذا تبقى تلح راح اسويهم 5، والخامس اخترع وظيفة اجيب هنا عامل مدري تحكي سكتك. العامل بالعراق بشكل عام والناس تقوله وتقصد به لو عمال المصدر لو عمال النظافة، والدليل وزير العمل راح المصدر العمال بعيد العمال، وعمال الحكيم طلع ويا عمال النظافة، بحيث ما تشوف سياسي بعيد العمال يطق صور ويا عمال مصانع. احذر ليش؟ لان ماكو مصانع بالعراق اصلا. المهم كل عام والعمال بخير. وبالنسبه لنكته شو بعيد العمال يشتغلون، الموظفين قاعدين، ترى العمال ما ضايجين من ما يشتغلون بهذا اليوم، هم اصلا يدورون شغل. الناس خطيه على باب الله. انت وحدك ضايج بالفيسبوك لانه موظف وقاعد بالبيت. قوم شوف لك شغله، قوم شوف لك عامل يزفت لك السطح يسترزق احسن ما صاير لي كوميدي. وانت العامل حبي كل عام وانت بخير مره ثالثه. صفقه العامل صفقه. لحيت تعرف لحيت. سيدي ايش راح تجيب لي هديه بالعيد؟ بهذا العيد. وانت ايش عليك بعيد العمال؟ انت غير انا عامل بالسفينه. زين، وبصفتك عامل ايش تريد يعني؟ سيدي احنا مظلومين وانت هواي ظالمني هنا، وانا راح اشتكي عليك يم نقابه العمال. يم منو عفوا؟ ما سمعت. نقابه العمال. اوكي. يعجبني ذكائك علي والله. تشتكي علي يم نقابه العمال. انت تدري شنو وضعيه نقابه العمال بالعراق؟ شنو؟ ما تدري. اشوفك. هل نعايدهم ام نواسيهم؟ نعايد انفسنا ام نواسينا؟ حقوق العامل مفقوده، كل الجهات مسؤوله، اولها البرلمان واخرها النقابات هي المسؤوله بصوره مباشره على نقابات العمال. وين العيد العمال؟ بس اريد اعرف يعني. صورهم خلي شوفهم كلهم قاعدين هسه لا شغل لا عمل. نقابه ادري بكل دول العالم اكو نقابه مالت عمال، بس فقط العراق ماكو، ما بي. الله يرحم القطاع الخاص. شلون ممكن رجع؟ شلون نرجع له الحياة؟ ترجع له الحياة من يشيل الشاكوت دولة الرئيس سوداني يقدر يشيل الشاكوت.
يا ما شاء الله يقدر يشيل شاكوش. والله املنا به كبير يشيل الشاكوش. احنا نمون على ابو مصطفى نمون عليه عراقي ويعرف الحكي. حشتنا مال هاي ميانه زفره حبي. حسكه ايحاء هذا انا ما قلت، هذا ايحاء مال ركن. تقدر تشيله لا ما اشيله ما ضايق. اقول لك وين احطه ما تزعل قديمات. شنو هذا رئيس اتحاد نقابات العمال بالعراق تقدر تشيله لا ما يقدر. الله يسعد العامل عليك. تعلموا شويه، تعلموا ايحاءات. صوره المالك معلقه على الحائط تسويها روتين اجتماعي. بيكم بعدين ليش راح يسوي لك مشكله؟ يعني شنو النص القانوني اللي يمنع واحد يشيل شاكوش؟ اكو قانون مثلا يجرم، اكو قانون بالمواد الانشائيه المرقم 16 سنه 66 يمنع على رئيس حيازه وحمل قطعه شاكوش عدد واحد. ماكو. علي انت شفت العمال بالعراق دا يشتكون من نقابه العمال، فانت صرت ذكي وقررت تشتكي يمهم كالعاده. ما راضي على وضعك مو؟ لا طبعا ما عجبك. حلو اوكي. نعم. تريد تشتكي علي ولك؟ نعم علي. نعم. حلو تمام. يا ايش راح اسوي بيك يوم علي؟ تدري كل اللي صار بيك كوم واللي راح يصير بيك هسه كوم ثاني. مرحله جديده راح تبدي يدور لي حقوق عمال. لك هو حي العمال نفسه بكل محافظه تلقاه منبلط ويراد العمال. ليش يراد العمال؟ في العراق ما بي عمال؟ العراق بي عمال بس من غير دول. تتزايد أعداد العمالة الأجنبية الوافدة من الخارج، حيث يشهد البلد حركة غير مسبوقة في تدفق الوافدين الأجانب لغرض العمل في الأسواق العراقية. فهناك أكثر من مليار دولار تخرج شهريا من العراق كرواتب للعمال الأجانب. أنت من تيجي تحسب هذه العمالة، مليون عامل أجنبي يعملون بالعراق بصورة غير رسمية طبعا. مليار دولار شهريا. في عمالة قد تطلع فلوس عراقية للخارج والله العظيم. أنا اللي أعرفه العمالة تجيك فلوس. شوف العراق تعطي فلوس. مليون عامل أجنبي. النقابة بالعراق مكان ما تجيب حقوق العمال عايفة العراق يجيب أكثر من مليون عامل أجنبي وبطريقة مو رسمية. وأنا هنا أريد ألفت نظر العراقيين للخير والنعمة اللي هم بيها. أكو مليون إنسان طلع تهريب للعراق ودا يشتغل بطريقة غير قانونية. لحظة هاي فساد، نعمة لو فساد لو لحظة. أنا كمواطن هسه أنا أفرح لو أضوج. سيدي أدري إحنا شناقصنا حتى يجيبون عمال من برا بمكاننا ليش؟ والله علي شوف اكو 3 اسباب، 2 منهن يراد لهن صفنه، والثالث حقيقي. اول سبب يراد له صفنه المهاره. I am Miss Figardonia, and he stayed in Roman for 3 years. I do the best version. I know how to fix nails. I know how to fix your lunch. I can do body work. I know how to take care of the children, laundry clothes. I know how to cook a bit little. Thank you. شو اللي يراد لصفنا بالفيديو؟ غسل صحون، طبخ، غسل ملابس، النوب كوي ملابس، تنظيف الارضيات، عمل مانيكير، عمل بوديكير، رعايه الاطفال، رعايه كبار السن، تدبير المنازل، قياده F-16، المناورات والحيطه والحذر، ومن تموت تجي يم قبرك تقرا لك ادعيه. انت علي شنو مؤهلاتك؟ شوف يراد لصفنا انت مو العامل. اما ثاني سبب يراد لصفنا، فدائما يقولون احنا نجيب عمال اجانب ونشغلهم بالعراق لان العامل العراقي ما يقبل في اي عمل يعني يعرض عليه. اي صاحب عمل في العراق من يخير بين عامل اجنبي وبين عامل عراقي يختار العامل الاجنبي، لانه حقيقه يبحث عن استقرار وظيفي، انه العامل الاجنبي من يكون موجود هو يكون ثابت يمه، ما يحاول ينتقل من مكان الى اخر. بنفس الوقت العامل العراقي حقيقه من يجي يعني مباشره يريد يصير مدير عام، يعني ما يقتنع بدوره. يعني هي هاي الحياه عباره عن ادوار، مثل احنا كل واحد بينا له دور معين بالعمل. شوف بقى انا هذا السبب يعني انا اختلف وياه، لانه دائما من يفتح موضوع العمال تجي العباره جاهزه انه الاجنبي يشتغل احسن من ابن البلد، بينما الحقيقه لها جانب ثاني. العامل الاجنبي مو بس يشتغل، هو في بعض الاحيان، دا اقول بعض الاحيان، يفيد ابو الشغل لانه هو مستعبد بهذه الطريقه. يدخل بصف السياحه مثل العماله البنغاليه، سياحه دينيه او غيرها، ويتسرب، يتجاوز على قانون الاقامه ويتسرب، يروح يشتغل يحصل شغل بالقطاع الخاص.
وطبعا صاحب العمل افضل له انه يشغل هذا، لان يقول لك هذا يشتغل 24 ساعه و24 ساعه يشتغل وما عنده مشكله ويستغلوه بشكل كبير. يعني ان هناك كوميشنات واوجه فساد للاحزاب وخصوصا الاسلاميه في ان تجلب هذه العماله الاجنبيه للعراق. في حديث سابق مع مسؤول في وزاره العمل والشؤون الاجتماعيه ذكر ان الشركات المرخصه بادخال العماله الاجنبيه هي 6 شركات فقط، في حين ان عدد الشركات غير المرخصه يتجاوز 200 شركه. وانه العماله صحيح الاجنبيه ارخص بكثير من عندهم وتعطيني انتاج اكثر من عندهم، لان هذا ما عنده شغل عملي قاعد يمك، بينما هذا العراقي يخلص شغله ل 11 12 يريد يروح لاهله ما يبقى زين، بينما هذا لا تقدر تستغل طول اليوم. فاني اختلف ويا اللي يقول انه العامل العراقي ما ينتج. اوكي بابا، يعني اكيد اكو بعض العمال طبيعي بكل مكان بكوكب الارض، يعني عادي تعبان من الروتين الاجتماعي فيجيك عيونه مقفله وقوه يشتغل، اوكي. بس استغلال المحتاجين للخبزه واللي جايك عبر بلدان حتى تستغله وتشغله 24 ساعه، هاي لا انسانيه ولا بها اي تميز، هذا استعباد. مو يشتغل احسن، استعباد هذا، والاستعباد مو سباعيه. وطبعا الموضوع باحزاب دينيه وشركات وكوميشنات وتجاره بالبشر. لا، والاخ هنا ما راح اطلع وجهه طبعا فرحان يقول لك ما يقدر يرجع لبيته، فبدل ما نحل مشكلته احنا نحل مشاكلنا بيه ونستغله ونشغله 24 ساعه. علي من سيدي؟ انت من وياك انت؟ ما ادري، بس احس نفسي محبوس يمك هنا بالفضاء، اريد ارجع لبيتنا ما اقدر، شلون ارجع؟ لذلك دا استغلك طول اليوم، روح سوي شاي. بس انا ما راح اسكت، راح اشتكي عليك يم وزاره العمل والشؤون الاجتماعيه. شوف انت تقدر تشتكي بس هم ما يقدرون يلزموني، هذا السبب. معالي الوزير اكو تنسيق من الداخليه في هذه الجزئيه اللي نتحدث عنها بخطورتها لاهميتها. اي السيد وزير الداخليه والداخليه متعاونين، وعندنا فرق تفتيش ستخرج مشتركه بعد نهايه ال 45 يوم التي اعلناها. ستخرج فرق التفتيش وزاره العمل مع تفتيش وزاره الداخليه لتفتيش كل المواقع بشكل مفاجئ طبعا. يعني بس بالنسبه للتفتيش بشكل مفاجئ، يا مفاجئ انت غير اعطيتهم الموعد. لا ونعطيهم وقال لهم ورا 45 يوم، وقال لهم مو يوم يومين، ما قال لك 45 يوم انطاهم، ورا 45 يوم احتمال السيد يطخ براسه ويرجع ويجيب لي بقيك وزير اصلا. ليش 45 يوم؟ ليش؟ عندك جدول مال اعلانات وستوريات مزدحم بهالفتره؟ مطاعم منحفات ايلاينرز، ما وصيك فرق التفتيش من تخلص وتتعب واغديهم مطعم شباب بغداد، والله شلون اكل طيب ورخيص، فد تونسنا ورا ما فتشنا، كل يوم تفتيش. لك هذول تشتكي علي يمهم؟ هذول تجيب حقوقك منهم؟ هذول؟ اي حتى لو ما اقدر اشتكي عليك لنقابه العمال، اروح اشتكي عليك لنقابه الصحفيين. نقابه ايش؟ الصحفيين. وش يوصلون؟ صوتي. يوصل صوتك؟ اوكي زين، ليش ما اني اوصل لك شيء عن نقابه الصحفيين اول شيء؟ تفضل. تحولت مؤسساتنا الإعلامية والصحفية إلى دكاكين جراء غياب الدعم وجراء عدم وجود ضوابط قانونية تحمي العمل الصحفي، ولدينا أكثر من 3000 إلى 4000 صحفي الآن عاطل عن العمل، وسيزيد ذلك إذا ما تم سكوتنا. ليش تحكي على قناة الأنوار الثانية؟ يعني لين وزعت قلايات هوائية للفقراء طلعتوها دكان؟ لو محصل بلازمة 32 هم كان حكيت هالحكاية؟ هاي الشرقية حتى العيد عندهم عاجل خطية. هذا نور الحمداني لابس خوذة ويريد يشيل رئيس الوزراء، يريد يشيل رئيس الوزراء شاكوش. وانت ما سألتني رئيس نقابة الصحفيين وين من ال 4000 صحفي العاطل عن العمل اللي يقول عليهم؟ صدق والله صحيح، هو ليش ما يحمي حقوق الصحفيين؟ والله ما ادري بصراحة. هو من جابه خلاه نقيب صحفيين؟ غلط هذا السؤال، مو المفروض يصير هيك، المفروض السؤال يصير هو منو اللي راح يطلع من نقابة الصحفيين؟ مؤيد اللامي مؤيد اللامي من 2008 ليه سوى نقيب الصحفيين. وين اكو قانون نقابة بالعالم يسمح الى شخص يمارس هذه المهنة طول حياته منصب النقيب؟ ليش بس مؤيد اللامي؟ في عام 2008 انتخب الزميل مؤيد اللامي نقيب للصحفيين، يفترض انه يبقى 2 سنين. نعم. وفي 2010 يعني نذهب الى انتخابات جديده. نعم. لكن ايضا صار تمديد لل 2011 خلافا للقانون، وبال 2011 كان المفروض ينتخب لسنتين، ايضا صار تمديد لل 2014 خلافا للقانون، وفي ال 2014 تم انتخابه للمره الثالثه وفق القانون بالطبع. نعم. لسنتين، ايضا مدتها لل 2000، المفروض تنتهي بال 2016 بال 2017 بعد لي سنه نقيب وجدد له ذاك اليوم، ما صار له سنه والله العظيم. يعني
اسمح لي مؤيد اصارحك، والله خاف ما حد يطقك بالصحيح. الصحفيين اغلبهم بالعراق امنيتهم ياخذون خبر عاجل عن اقالتك من منصبك. لا يطلع لا يطب لا يصعد لا ينزل، قاعد بمكانه 15 سنه. زين اكو تدرج وظيفي، يعني انت ما عندك طموح تصير مثلا غير شيء، مثلا صحفي مثلا؟ شالوم شوف مرخصتك عنود ثواني. شوف حبيبي تحملني، احنا نعرف كل الزين ايش قد اكو ناس مو صحفيين بس عندهم هويات نقابه على مود قطع القياعين والسلف، ونعرف كل الزين شلون بالصدفه يجون هذول نفسهم ينتخبوك بالانتخابات، في حين الصحفيين الصدق لو ما عندهم هويات نقابه اصلا، لو هم اقليه بداخل النقابه. بالمناسبه انا ما مشمول بهذا الحكي، انا استلمت قطعه قاع قبل 12 سنه وخابرني بوقت السيد النقيب وانا 10 سنوات عيرني بالقاع. والله انت مو استلمت قطعه قاع؟ ايش عليك انت من بستان مالتكم؟ ايش عليك؟ والله قال لي انت مو استلمت قطعه قاع وانا مو اجدد لك الهويه. ما اريد النقابه، ما اريد الهويه حبي. اي السؤال اللي كنا نطرحه من كنا نقعد سوا كصحفيين، هاي من كنت صحفي انا قبل لا اصير رئيس، السؤال هو هذا الاخ من بظهره؟ من كان اكثر الرؤساء تعاونا مع النقابه؟ علاوي، الجعفري، المالكي، العبادي؟ لا السيد المالكي. شالوم صفقة المؤيد اللامي صار له 15 سنة من هذا العراق. 40 مليون نفر، مدري 41 مليون بطاقة تموينية يوزعون، ما اعرف 40 مليون نفر، ما اجى واحد لمدة 15 سنة ما اجى واحد بير الصحفيين احسن منك. انه بالعراق اكثر بلد يطلع اخبار واكثر بلد بالمنطقة بقنوات. تفضحني ولا تفضحني؟ يعني انا هسه لا اقدر اشتكي عليك يم احد ولا اقدر افضحك يم نقابة الصحفيين. اي ماكو غير مكان واحد وحل وحيد، راح اروح اشتكي عليك يم نقابة المحامين. باوع. حتى نقابة المحامين المفترض بها الوقوف بوجه الفساد يشوبها الفساد بحسب أعضاء الهيئة العامة الذين كشفوا عن سرقات بالمليارات بموازنات النقابة، أبرزها عقود إنشاء وتجهيز وصيانة لبعض احتياجاتها التي سببت ضياع أموال كبيرة. وبين الفينة والأخرى يشكو العديد من المنتمين لنقابات بمختلف تفرعاتها من سطوة جهات متنفذة على إدارة ملف تلك النقابات واستغلال سلطتهم من أجل تحقيق مكاسب شخصية تنفع المسؤولين ولا تضر سوى المنتمين. يتهم عدد من أعضاء الهيئة العامة في نقابة المحامين النقابة ومجالسها في السنوات السابقة والحالية بالفساد وسرقات بمليارات الدنانير من خلال تمرير صفقات وعقود ضمن الموازنات الخاصة بها. ايش بيك سيدي؟ طلع همك وفساد، ليش خايف منهم؟ يعني انا ما خايف منهم صراحة، انا خايف من الطشة. لا طشة. لك بابا هنا هسه اذا احكي لي حكايه واحده عن النقابه اكو 3 محامين تلقاهم قاعدين بالنقابه، حتى النقابه ما تعرفهم يروحون يرفعون 14 دعوه عن الطشه، والله مو غير هذول بحيث الاجور مالتهم لايكات بالفيسبوك. والله العظيم تجيب الدعوه ودي الدعوه ورجع الدعوه والمحامي فلان والمحامي علان، وانا مالي خلق، والله العظيم مالي خلق علي. ايش راح تسوي هسه؟ راح احكي لك قصه عن نقابه محامين ثانيه، مو هاي النقابه، ما لها علاقه هاي النقابه، نقابه ثانيه انا اعرفها، بس انا اعرف. ركز وياي المحامي اللي عبالك انا دا احكي على هاي النقابه، لا حبي مو يمك الموضوع. نقابه من نقابه محامين الكائنات الفضائيه بهذا الكوكب اللي ورانا هذا. كلهم فضائيين، عرف انا اعرفهم. جيراني وكيف انا حر، انا براحتي. وما بيحس شيء ولا راح اشيل شاكوتش. كان يا مكان في جديد الزمان يقول لك اكو نقابه مال محامين على واحد من الكواكب في مجره غير درب التبانه. سووها حتى تحافظ على حقوق اهل القانون الفضائيون، فهي ايش سوت؟ اعتدت على القانون. واحد من ملفات فساد هاي النقابه هو ملف مسبح فضائي كلف حوالي 1,180 مليون درخمه فضائيه. هاي شنو هاي؟ حتى المحامين الفضائيين يسبحون بالفساد. هاي من غير عقد انشاء معبد ديني، لانهم هم عندهم اديان وهالسوالف عادي، ونادي صحي بالنقابه الفضائيه. تعرف ورا الفساد الواحد لازم يستغفر ربه، وراها يلعب رياضه حتى يصير بيه حيل يصرف المليار درخمه مال مسبح. ومن يلعب رياضه يجوع، فاكو عقد تاهيل نادي وكافتريا النقابه الفضائيه همات، وحتى يطب ويطلع لازم عنده هويه هم فضائيه، مو بالارض دا احكي، ولا بالعراق ولا بالمجره، هاي ما موجود. فاكو ملف شركات هويات نقابه المحامين من غير ملف عقد انشاء وتطبيق بايات ومرايه الجرانيت للنقابه الفضائيه، وملف
عقد إنشاء بناية تقاعد المحامين، ما يحتاج أقول منه طبعا الفضائيين، هاي من غير ملف الشركات والهدر والسرقات اللي تعادلها فد تريليون و200 مليار وترخمه بحسب تقرير كلش معتمد عن النقابة اللي ببالي. هاي خلصت القصة شباب. أتحدى ذول الثلاث محامين يرفعون دعوة على حكيتها هسه أنا، مو عليهم ولا يمهم ولا لي علاقة بست دريمز. أما نقابة المحامين بالعراق فأنا أشهد لها بالنزاهة. شنو يعني أشهد لها بالنزاهة؟ يعني بكيفي هذا، وبكيف المحامين الثلاثة ذولها بكيف. صح النقيبة أحلام اللامي عليها ملفات بالنزاهة بس حتى يشهدوا لها بالنزاهة. تعال أنت تشتكي عليه مو؟ والله يا سيدي شكوى لغير الله مذلة. اي والله. زين هسه أنا كعامل وين انطي وجهي؟ كعامل؟ كعامل كل شيء ما تقدر تسوي بصراحة. أما أنت عزيزي المواطن البشيري شنو ممكن تسويه؟ تقدر تسوي 3 أشياء، توقع الوثيقة وتشوف لنا هذا المتنكر منو وتقول لنا هاي الجملة بالمصلاوي. تصبحوا على خير، تصبحوا على خير.